السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هذا سؤال من عند أحد الإخوة المتابعين، نسمع السؤال ونعطوه الجواب إن شاء الله. السلام عليكم عم مختار، إن شاء الله تكون بخير. سي مختار، هذايا موتور ركب جديد، دوب ما ركبناه حطينا له الزيت، حبينا نخدموه. كي خدمناه ظهر فيه الحس هذا. فما شكون قال لنا حس الشان الحديد اللي يدور الاربراكام والفيلبروكام، وفما شكون قال لنا الحس هذا بتاع بسوارات. بالله يفيدنا سي مختار، كان عندك معلومة وربي يبارك فيك. مع العلم راهو الحس هذا يقوى ويتنحى، يقوى أقوى من هكا يولي ويتنحى ساعات ما عادش نسمعوه. بارك الله فيك. تو بعد ما سمعنا السؤال نعطوه الجواب إن شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هو الصوت هذا اللي موجود في المحرك، كون الدوبل اربراكام في الامبوان 6 اتش دي فيهم شان حديد، كاتين حديد تربط ما بين اثنين اربراكام، ما بين الاثنين تاع الاربراكام، ما بين زوز الاربراكامات فما شان حديد تربط ما بيناتهم. الشان حديد هذه يلزمها تكون ديما مكبوسة، تكون ساعات احيانا مرخوفة وهي باردة، يعني وهي ساكتة وهي طافية. مجرد ما تشغل المحرك يطلع لها زيت تسكت. هذه فيها عيب كونها في المشكلة انه هو الموتور هذا مستهلك شوية، يعني الشان تاعو خادمة شوية، احنا ما عندناش ثقافة التغيير هذيك متاع يعني كل شيء في وقته. احنا نبدلوا الكاتينة البرانية، والكاتينة الداخلية ما نبدلوهاش. ليش؟ لأن فيها مشكلة كبيرة وممكن يحل الموتور وتولي له مشاكل ويسبب له قلق، والتصليح يولي مكلف وما عادش يرجعوها كما كانت. الصوت هذا اللي عندك هو موجود في الكاتينة أكثر شيء، الكاتينة والطندرات متاعها، يعني الكاتينة والشدادات متاعها هي اللي هي الشان ديستريبيسيون متاع الاربراكامات والطندرات متاعها. وطبعا البوسورات يتاثروا. علاش؟ لان الزيت وقت تولي الشكشك الكاتينه فما تسرب نتاع زيت خارج من الطندر، يعني فما نقولوا احنا فويت، فما زيت موش محصور باش يمشي اكثر شيء للبوسورات للاربراكامات، فيقعد فالت منك الزيت هذاك. كي يفلت يولي ينقص ضغط الزيت على البوسورات، يسبب مشكلة أخرى اللي هي تكتكة في البوسورات. المشكلة هذه ما يتحل إلا بطريقة تغيير بعض الحاجات اللي هم باش نوريهم لك في الفيديو بعد ما نكمل من كلامي. لأن صارت معنا هذه المشكلة هذه في محرك سيارة، يعني وصلحنا فيها حاجات وبدلناهم، والحمد لله الصوت تنحى ما عادش فيه حتى شيء. لأن المحرك صوت المحرك الامبوان 6 اتش دي يبدا ناعم وما فيش التكتكه هذيك نتاع الكاتينه، بالاخص تلقى فيه تكتكه نتاع بصورات الكاتينه لا، اللي هي الشان ديستريبيسيون نتاع الاربراكامات. ها باش نشرح لك انا الحاجات اللي غيرناهم وشنو لازمك تعمل. واذا كان انت مازال المحرك في الجارانتي او في يترجعوا الملاها، هو يخسر عليه الموتور، يعطيها لك السياره تخدم كما عملنا هذا احنا للسيد هذايا، خسرنا عليها وخساره كبيره مش شويه، يعني فيها يد عامله وفيها قطع غيار الا الاصليه. اذا كان متركب مش اصليه ما عملت شيء. ولهذا شفتها مع المحرك، ولا يغير لك محرك اخر وترتاح، لان فيها خدمه راه مش هكاك. ها باش نوريك شنو اللي غيرنا وشنو اللي لازمك تعمل. تو سمعتوا الصوت هذاك اللي انا وريته لكم في الفيديو الاول،
كيف حلينا؟ لقينا الشان هذه طويله وهذا مكسر. هاو كيف يجي المفروض يجي كما هذا، انت من جهتين فيه طوندور، من جهتين فيه الدفاف هذا. هذا هو نتاعها مكسر، هذا نتاعنا احنا مش نتاعها. هذا لقيناه فيها جهه برك راكبه، الجهه الثانيه مكسره اللي هي من هنا. شوف هاك علاش تعمل هاك التشكشيكه هذيك؟ لان هذا يجي في الوسط هنا باش تسكت هي ما تعملش الصوت. ولهذا كي تكسرت هذه كي تكسرت ولا تعمل في الصوت. علاش؟ لان ما عادش تسكت الشان، ما عادش تسكت السلسله هذه باش ما عادش تعمل صوت، لان هذا اللي يدزها. شفتوا كي تكسرت المفروض تكون كما هذه بالضبط. هذه مستعمله عندنا قديمه وهذه كانت راكبه فيها. هذا هو اللي باش يعمل فيه الصوت نتاع الموتور نتاع 1.6 اتش دي. يعني اول ما خدمناها المره الاولى، شغلنا الموتور المره الاولى، طلعت لمبه الزيت ما تطفاش، وممكن هي اللي كانت تسبب. لكن قبل ما نحلوها ما كانش لمبه الزيت تشعل بالكل. ولينا بدلنا كمان هذه بلاستيك، ما هي بلاستيك يعني يمكن كانش تتنفس من هنا او من هنا ولا حاجه. كمان بدلناها وبشويه لمبه الزيت تطفى. والمره الاولى التشكشيك ما تنحاش حتى بعد ما غيرنا هذوما، التشكشيك ما تنحاش. كيف بدلنا كمان نحينا الكارتير ونظفنا وبدلنا هذه البلاستيك، التشكشيك تنحى واللمبه نتاع الزيت طفات وكل مشى مليح. هو نسمع المحرك كيفاش يخدم. خدم تداري شعرك. هذه الشان نتاع الاربكام، ولا كلبيتر ولا بوسوار كلبيتر. الشان نتاع الاربكام ولا الكلبيتر نتاع البوسوارات. البوسوار هي غادي هي. ها تو بعد ما كملناها وكل شيء وخدمناها، شوف فيها صوتها ما شاء الله. لكن العمليه خذت منا شويه وقت، شويه تنظيم وشويه تنظيف باش تجي حاجه يعني سهله وبسيطه وتجي خدمه نظيفه. شوف فيها ما شاء الله. ولا هيك مازالت توكي خدمناها مازالت بارده تسخن، يمكن تصلح الصوت احسن من هيك. هذه رقم الشداد او السلسله، يعني شان ديستريبيسيون السلسله ولا الشداد نتاعها، يعني الشان والطوندور نتاع الاربكامات الفوقانيين. هذه الواحد نتاعها اللي غيرناهم باش الصوت ولا ناعم ولا هيك. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.